بسم الله على بركة الله. اليوم جيت نوريكم واحد جليليبه بالصدايفات، ان شاء الله نوريكم الخياطة ديالها كيفاش تجي اسهل طريقه. بالنسبة لهاد الجلابه انا ركبت ليها fermeture ديال الظهر كيف ما كتشوفوا، ها هي الوجه ديالنا هو هذا، نتمنى تبان لكم. ها هي ركبتها فينيتها، خيطت ليها خياطة من فوق وعطيتها كذلك من الداخل كيف ما كتشوفوا باش ما تجيناش منفوخه. ها هي بعد ما خيطات كيفاش كتجي بحال مصلوحه. نوريكم الجهة الامام ديال بلاصة الصدر كيفاش حتى هي كتكون. ها هي هذه ركبت ليها fermeture من الداخل، دوزت ليها خياطة من الفوق كيف ما كتشوفوا، كتجي مفينيه. غنوريكم الطريقة ديالها باش تركبوها ان شاء الله في الجهة الثانية ديال الظهر ديالنا. هنا غندوزو طريقه الخياطة باش ما نطولش عليكم الفيديو، في نفس الوقت كنخيطو في نفس الوقت كنشرحو ان شاء الله. ها هي بعد، هذا هو الوجه ديال الامام ديالنا، وهذا هو الظهر ديال ال fermeture كيف ما كتشوفوا. ها هي كنجي ناخذ العبار ديالي راه باين، نخيط عبار الصباط من هنا بحال ما هكا، نتمنى تبان لكم واضحة الطريقة. كندير لا ريتمو عادية، كنفيني كذلك هادشي اللي هنايا. من بعد كنقلب هنا، ها هو النص ديال بلاصة الصدف هي هذه كيف ما كتشوفوا، وكنجي ها هي كتعطيني قد مع الدورة الكل. هنا غنجي نخيطها العكسي على بحال ما هكا على الظهر ديال الثوب بحال هكا كيف ما كتشوفوا. خيط ندير لها رسمه ونهبط الخياطة ديالي، وهادو كذلك كيشوفوا لداخل عندي باش ملي نقلب يجيني فيني. كنعبر عبر الصباط حتى هو، وكنمشي نخيط على الحريق ديال الثوب ديالنا بحال هكا كيف ما كتشوفوا. نتمنى تبان لكم واضحة. هنا كنجي ندير لا ريتم عادي، من بعد كنقلب هاد القنيت هكا بحال الحريف، وكتعطيني هاد الشكل هكا. هذا مفيني لداخل، شوف كيف ما جا. غندوز ليه واحد الخياطة هنا على الحريف فين لقينا بحال ما هكا. ما بغيتش نقطع معكم الفيديو باش تشوفوا الطريقة ديال ال finition، نتمنى تبان لكم واضحة. كنمشي هكا على الحرف ديال الخياطة ديالنا هكا، وكنرد البال لهاد الخياطة ديال الوسط باش ما تجينيش معوجة، وهكا كنمشي حتى الاخر كيف ما كتشوفوا معايا. انا ما نقطعش الفيديو باش تشوفوا طريقه ال finition كيفاش كتكون، ونتمنى تعجبكم. واسهل حاجة هنا كنثبت البرا، ندير لا ريتمو، كنفيني كذلك من هنا ومن هنا، ونقلب بحال ما هكا. ها هي كيف ما كتشوفوا، نتمنى تبان لكم واضحة. جا بحال راه مصلوح. هنا ملي غيتقلب في اللبسه، ملي كيتجمع كيتلبسي كيجي هكا داير finition نقي، نتمنى تبان لكم واضحة. وهنا من بعد كنجي باش ناخذ العبار ديال الخياطة ديالنا، ها هي كنشدها هكا. كنبدا الخيط، راه باينة العبار ديالك شاداه، نتمنى يبان لكم واضح. كنهبط هاد الخياطة بحال اللي وريتكم قبيلة مفينيه الاول الفيديو، ها هما هكا. كتمشي عادي الخياطة ديالك على الحريف ديال الثوب. وكنهبط معاها حتى لتحت. انا نكمل الخياطة ديالي ورجع نوريكم كيفاش جات. هنا بعد ما كملت حتى لتحت ديال الجلال ديالنا، ها هي كيف ما كتجي خياطة وحده مستطيله كما كتشوفوا معنا. هنا كتجي مفينيه حيت كنخبيو السوجي لتحت كنقلبوه لداخل، كتجي رائعة. ها هي كيف ما كتشوفوا. نتمنى تعجبكم الفكرة ديال هاد الخياطة، وكتجي القياسه الشكل ديالها زوين. هنا بعد ما كملتهم وندوزو باش نركبو الجياب ديالنا ان شاء الله. هنا كيف ما كتشوفوا مكرونطين الثوب ديالنا في الفصاله. هنايا بعد ما كنجي كناخذ واحد سنتيم وكنحط الجيب ديالنا على الوجه ديال الثوب. وهنا هذا هو الظهر ديالو باش ملي نقلبو يجي الوجه مع الوجه. من بعد ندوز الخياطة هكا جهة ديال الثوب، هنا كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد خصني ضروري نعبر، ها هي 15 سنتيم ديال الحلة ملي كنخليو يدينا تدخل. من بعد كنجيو كنخيطو الخياطة حتى هي من الفوق باش نثبتوه ما يبقاش من الفوق من الداخل. كنديروا ليه هاد الخياطة السبيكه كيف ما كتشوفوا على الطرف باش يثبت مزيان. ضروري هاد الخياطات راه ملي كتخيطي يعني كيفينيو لك البياسه وكتطلع مزيان. تقريبا بحال الجيب اللي درت في السروال، الخدمة ديالو تقريبا راه بحال هكا. هنا كيف ما كتشوفوا ها هي ملي كتخيط البياسه كتولي مزيانه، ولا كتقلبيه بحال ما هكا يعني راه كيجي رائع مفينيه يعني بلاكيه مزيان. غندوز نكمل الجياب كلهم ورجع معاكم ان شاء الله. بعد ما ركبت الجياب هنا رجعت باش نلاقي الكتيفات ديال الجلابه ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا هاد الخياطة ديال ال parmenture كنشوفها مع هاد الخياطة ديال ال parmenture كيف ما كتشوفوا، كنحط وحده على وحده نفس الاتجاه وكنثبتها بالفنيته بحال ما هكا باش ملي نخيط يجوني مقد. وهنا كنشد هاد البلاصة ديال الكتاف كيف ما كتشوفوا راه كيجيو قد لا كانت الفصاله مقاده. هنايا بعد ما لقيت الكتيفات كندير لا ريتما وكنخيط العبار الصباط سنتيم ديالنا ضروري كنخليه وكنخيط هكا. نتمنى تبان لكم طريقه الخياطة كيفاش كتجي، غير الانسان يخيط هو متاكد راه شي حاجة غتجي مزيانه. هنايا بعد ما خيطت هذا الكتيف الجهة ديال الكتف ديالنا هو هذا، مفيني الخياطة ديالي وكنقلب وكنشوف واش الخياطة جات قابله مع اختها. نتمنى تبان لكم واضحة. ها نتوما كما كتشوفوا يعني الخياطة مع الخياطة باش ملي كنقلب البياسه ديالنا كتجي مفينيه هكا باش ملي نعاود نجمع الجهة الاخرى. كنجي ندير هاد البلايصه هكا ونفتحها بحال ما هكا باش تجيني دوره العنق مفينيه وكتبان ما فيها حتى شي défaut. هكا شوفوا، نتمنى تبان لكم واضحة. ها هي الدورة كتجي ثابتة ومفينيه البياسه ديالنا. غندوزو للجهة الاخرى حتى هي نركبوها كيف ما ركبنا هاد الجهة الاولى، ونرجع معكم تشوفوا الطريقة finition كيفاش دايرة. من بعد ما كملت الخياطة ديال الكتيفات ديالنا جمعتهم فنت هاد ال parementure كيف ما كتشوفوا، غندوز ليه واحد الخياطة على السورجي، نبداها من هنا وندور معاها كاملة باش تجيني finie البياسه ديالنا. كنمشي هكا نكملها معاكم، نكملها بالخياطه ونرجع معاكم ان شاء الله. ها هو بعد ما دوزت الخياطة كيف ما كتشوفوا هنايا، ها هي كيف كتجي مفينيه. نقلب لكم الجهة الوجه ديال الثوب ديالنا هنا كيفاش كتجي بحال ما هكا. هذه هي الجلابه ديالنا بلا قب، كتجي بالصديفات، نديروا لها بحال ما هكا. ها هي كتجي مفينيه. بقاو لي الراس بالضبط. غنركب دابا الخميمات كيف ما كتشوفوا معايا، وكتجي الدورة الكول ديالنا هي هذه. نتمنى تبان لكم زوينة. غنخليكم في الاخر التصويره كيفاش جات ان شاء الله باذن الله. غنكمل بعد البياسه ديالنا، نركب الكميمات، نكملها في الخياطة ونوريها لكم كيفاش جات ان شاء الله. هي بعد ما فينينا الجلابه ديالنا بالصدف كيف ما كتشوفوا، ها هي ساليتها، باقي ليها غير الصديفات القدام هنايا والمصلوح. نتمنى تبان لكم مزيان. ها هي حتى لتحت هنا كيفاش جا الكميمات ديالها، هما هادو لوغلي عادي. نتمنى تعجبكم. ايوا انا نخليكم الصور في اخر الفيديو ان شاء الله. السلام عليكم.